السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الذين هم مقدمون على علم الشمل العائلي بالولايات المتحدة الأمريكية. إذا هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة. هذا كله لكي تعم الفائدة، ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذا متى ممكن للمقدمون على لم الشمل لعائلاتهم بالولايات المتحدة اتخاذ قرار الإجراء الاستباقي للتواصل ومراسلة دوائر الهجرة لأجل تسريع الملف؟ وبالطبع هنا سوف نجيب على هذا السؤال بالواضح، رغم أننا قمنا بإدراج برامج متعلقة بلم شمل عائلي سابقا عبر القناة. ممكن أن تقوموا بالعودة إليها لكي تستفيدوا أكثر وأكثر. إذا بالنسبة لمعاملات لم شمل عائلي بالولايات المتحدة، تختلف فئاتها وإجراءاتها، وتختلف مدة معالجة ودراسة ملفاتها لدى دوائر الهجرة، وكذلك تختلف المدة المنتظرة التي ينتظرها كل شخص مقدم له على لم الشمل. وسوف نوضح لكم الفئات من ضمنها لم شمل الأزواج، الأبناء سواء فوق من 21 سنة أو تحت من 21 سنة، كذلك لم شمل الوالدين ولم شمل الإخوة. وكل فئة تأخذ مدة محددة للمعاملة ودراسة للملف بالولايات المتحدة إلى أن يصل الملف المقدم بأمريكا إلى السفارة الأمريكية خارج الولايات المتحدة لأجل استقبال المعنيين بملفاتهم، والمحددة مواعيد مقابلتهم بالسفارات الأمريكية لأجل إتمام الإجراء الأخير للحصول على الفيزا. للتأكيد يجب على كل مهاجر بأمريكا أن يعرف نقاط مهمة عند التقديم، سواء درجة أولى أو درجة ثانية، نقصد سواء الأزواج أو الأبناء فوق أو تحت من 21 سنة، متزوجين أو غير متزوجين، وكذلك الوالدين والإخوة. هنا بالطبع لازم أن نجد هذا المهاجر أن تستوفي فيه الشروط، متوفر أو حاصل على الجرين كارد أو الجنسية الأمريكية، أن يعرف كل ما هو مسطور عن المدة التي ممكن أن تستغرقها معاملة لم الشمل لكل فئة من العائلة. مثلا نفرض مهاجر بالولايات المتحدة قدم للوالدين، فالمدة قد تصل كإجراءات إلى سنة ونصف، وهذا بالطبع يمر خطوة بخطوة ومرحلة بمرحلة لمعالجة الملف بالولايات المتحدة. واللائحة الأخرى للفئات من العائلة، كل فئة تأخذ مدة منتظرة محددة وإجراءات في شكل آخر. بالطبع هذا موضوع من طرف قانون الهجرة الأمريكي. إذن عندما يعرف المهاجر المدة المحددة على كل فئة من البداية عند التقديم إلى النهاية لإتمام إجراءات للموعد والمقابلة، فهذا سوف يسهل على المهاجر المقدم لعائلته بأمريكا كل ما هو مهم، أي أنه سوف يعرف المدة المنتظرة بالضبط والموضوعة من طرف قانون الهجرة الأمريكي والمعمول بها على مختلف فئات لم شمل عائلي. وهذا سوف يسهل على المهاجر الاشتغال على الإجراء الاستباقي في حالة وجد أن المدة المحددة للفئة المقدم لها على لم شملها بالطبع وجد أن هناك تأخير. بالطبع هناك إجراء استباقي نؤكد عليه. ممكن لهذا المهاجر مراسلة دوائر الهجرة بأمريكا لكي يعرف المهاجر مكامن الخطأ ولماذا هناك تأخير لدراسة ومعاملة الملف. وكذلك هنا لازم أن يوضح المهاجر بالطبع عندما سوف يراسل دوائر الهجرة بأنه قدم بتاريخ كذا، ولا ينبغي للمهاجر أن يشتغل على الإجراء الاستباقي لتسريع المعاملة إلا في حالة أنه وجد بأن المدة المحددة قد تأخرت إجراءاتها ومعالجتها ودراستها
بالولايات المتحدة، أي أن المدة المنتظرة لكل فئة من لم شمل عائلي قد تجاوزت المدة المحددة والمقررة من طرف قانون الهجرة الأمريكي، لأنه قانون الهجرة أكيد واضع لكل فئة مدة منتظرة للم شمل عائلي من بداية التقديم إلى نهاية الإجراءات. ويخول قانون الهجرة الأمريكي لكل مهاجر وجد بأن الملف المقدم إجراءاته تأخرت، فيجب على المهاجر أن يشتغل على مراسلة دوائر الهجرة على الفور وعلى السريع. هذا نؤكد عليه عند تأخر وتجاوز المعاملة للم الشمل المدة المحددة قانونيا من طرف قانون الهجرة بالولايات المتحدة الأمريكية. ففي هذه الحالة المهاجرين يحق لهم طرح سؤالهم عن لماذا هناك تأخير وتعطيل للمعاملة، وأكيد دوائر الهجرة سوف تجيب المعنيين بالتقديم لعائلتهم على الفور، وسوف تبين لهم كل ما هو مطروح عن مسار الملف وسبب التأخير للإجراءات والمعاملات للم الشمل إلى الولايات المتحدة. وننصح كل من لديه مشكل التأخير والتعطيل في المعاملات بأمريكا أي عن معرفة القانون الموضوع على كل فئة. يجب آنذاك عند التأخير الاشتغال على الإجراء الاستباقي لمراسلة دوائر الهجرة، وهذا للتأكيد، وسوف يتضح لكم السبب والمشكل الذي أخر المعاملة لدى دوائر الهجرة بالولايات المتحدة. وممكن كذلك الاشتغال على هذا الإجراء عن طريق محامي هجرة بالولايات المتحدة لأجل تسريع المعاملة المتعلقة بلم شمل العائلة، لأنه المحامي ممكن أنه توكيله والاستعانة به سواء في بداية تقديم الطلب أي الملف، أو في الوسط أي في المرحلة الأوسط، أو ممكن الاستعانة بمحامي هجرة في حالة أن هناك تأخير للمعاملة لأجل التسريع، أي أن المحامي بالطبع سوف يراسل دوائر الهجرة لطلب تسريع الملف الذي تجاوز المدة المحددة. وسوف نؤكد بأن محامي الهجرة لا يتجاوز الحدود المعمول بها قانونيا من طرف قانون الهجرة الأمريكي، فقط ينظم أو ينظر إلى القانون الموضوع على الفئة المقدمة للم شمل عائلي، وينظر إلى كل صغيرة وكبيرة متعلقة بالملف أي بالشروط التي يجب أن تستوفي كل ما هو مهم يتوفر في المهاجر الذي هو مقدم لعائلته بأمريكا. إذن طلب التسريع يحق للذين تأخر إجراءاتهم في المدة المحددة من طرف قانون الهجرة الأمريكي. وللتأكيد أكثر، عندما تتجاوز المعاملة وقتها ومدتها المحددة لإتمام الإجراءات إلى الأخير، أما بالنسبة للذين مقدم لهم على لم شمل والمدة المحددة لا زالت لم تصل بعد، فهؤلاء غير معنيون بالاشتغال على الإجراء الاستباقي الذي وضحناه لكم قبل قليل، أي طلب تسريع المعاملة، لأن المدة المحددة لدراسة الملف بدائرة الهجرة لا زالت سارية المفعول، ولا زالت هذه المعاملة المقدمة بالولايات المتحدة لم يحين عليها الوقت بعد الإتمام الإجراءات إلى الأخير. إذن الملف المقدم للم شمل الذي هو لدى دوائر الهجرة والذي في طور الدراسة والمعالجة، فنحسبه من ضمن الملفات التي يشتغل عليها مرحلة بمرحلة وخطوة بخطوة، عكس الملفات التي تجاوزت المدة المحددة. هذه هي التي لديها الصلاحية لأجل أن يقوم أصحابها بمراسلة دوائر الهجرة بأمريكا. أما الذين ملفاتهم مقدمة حديثا فالمدة الخاصة بها لا زالت في طور الاشتغال عليها، وكذلك لازم عليهم أن ينتظروا دورهم لأجل إتمام إجراءات دراسة ومعالجة الملف لدى دوائر الهجرة بالولايات المتحدة، أي إلى أن نصل إلى نقطة الفصل والحسم
لإتمام الإجراءات إلى الأخير. وبالطبع الإجراءات الأخيرة هي الحاسمة خارج الولايات المتحدة لأجل استقبال المعنيين بالأمر والمحددة مقابلتهم للحصول على فيزا لم شمل عائلي إلى الولايات المتحدة الأمريكية. إذا هنا نؤكد من جديد للخلاصة، وضحنا لكم النقاط المهمة عن متى ممكن تقديم طلب التسريع للمعاملة بالولايات المتحدة، وكذلك وضحنا لكم متى لا يمكننا تقديم طلب تسريع معاملة لم شمل بالولايات المتحدة، وكذلك وضحنا لكم نقاط مهمة عن دور محامي هجرة لطلب التسريع، وكذلك وضحنا لكم بأنه ممكن لكم أن تشتغلوا لوحدكم على الإجراء الاستباقي المهم لمراسلة دوائر الهجرة. وإن شاء الله نتمنى للجميع كل ما هو فيه توفيق لكم في حياتكم. وفي حالة أنه لديكم أسئلة ممكن أن تطرحوا كل الأسئلة كتعليق عبر القناة، وإن شاء الله سوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف في القناة، برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما باللايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة بالقناة. مرحب بكم جميعا بأسمائكم، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.